الفنانة المغربية سكينة ضرابيل كتشارك المتابعين التجربة ديالها في شراء دمية لابوبو، واخا كيجي هادشي تبرهيش ومع ذلك عجبها الحال. واخيرا وبعد معاناة طويلة في البحث عن لافابو، لا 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 بوبو لا بوبو لا بوبو لا بوبو لا مومو لا بوبو. كنضحك معكم صافي، عقلت على السمية بزاف بزاف. وصلني اليوم اختي ال box ديالي ديال لابوبو اللي فيه 6 ديال les لابوبو. اجيو معايا نحلوهم ونكتشفوا لابوبو واللوينات اللي فيهم. عمري اختي ما جاني ال cadeau، شحال هادي ما جاني شي cadeau. اليوم اختي جبت ال cadeau لراسي، شفت لابوبو عند بزاف ديال les stars وتا انا علاش لا ما ناخذش لابوبو. واول لابوبو غادي نحلوه انا وياكم، ما كتكونوش عارفين بعدا شنو هما الالوان اللي فيه حتى كيجيو. كيفاش كيتحل هاد العجب دابا؟ بلاتي من هنايا، يلاه زيت الريط، واحد جوج ثلاثه. الاول، ويدك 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 ويدك، ناري شحال فرحت انا. شد تبرهيش هذا، شد شي ولا فيا لا، ولكن فرحت والله الا فرحت، عجبني الحال. surtout شي حاجة بحال هكا symbolique زويونه cute حمقاتني. هذا هو اللوين ديالو الاول، شوفوا شحال فنيون غزيول cute magnifique magnifique magnifique. هذا تقدروا تعلقوه في ال sac ديالكم كما تقدروا تعطيوه لوليداتكم. والثاني ال rose ال pink، هذا اللوين كنموت عليه، تنحماق على لابوبو. شوفوا شحال صغيور، شوفوا شحال cute، راه قد يديا.